ألا تشعر بأن هذه المنظومة الغربية كلما واجهتها بصراحة تزداد خوفا ورعبا بدل أن تزداد يقينا وقناعة؟ جيد. هل نواجههم مكرا وخداعا؟ هل أقول لهم أن ملا كريكار ليس الملا كريكار الذي يكون على المنبر؟ لما أقول لهم هذا؟ أقول أؤمن بما آمن به محمد عليه الصلاة والسلام. هذا قرآن يواجه أناجيلكم الأربع. هذا فكر الإسلام الذي يقابل فكركم. هذه حضارة التي حكمت نصف الكرة الأرضية 1291 سنة. ما الذي ينقصني عنكم؟ لكم رؤيتكم لي رؤيتي. هل يعقل أن تبقون 100 عام على رؤية سقراط أو أفلاطون أو أرسطو، ثم 100 عام على قسطنطين ولا على توما الأكويني والعغيري، ثم 200 سنة أو 100 عام على عقل هيجل، ثم تلعبوا بدماء وأرواح الناس على عقلية ماركس وأنجلس، ثم تأتون مرة أخرى إلى فوكوياما وإلى هانتينغتون وإلى غيره. جيد، لنا ديننا، لنا قرآننا، لنا فلسفتنا، لنا رؤيتنا للإنسان والكون والحياة، لنا رؤيتنا في تغيير المجتمعات، في شرح السلبية والإيجابية أو الخير والشر. فلماذا يجب أن يفرض علينا إذا كانوا صادقين وهم يريدون الديمقراطية؟ من ينجح في العراق؟ مقتدى صدر ينجح أم أحمد شلبي؟ مقتدى الصدر الذي كان عمره 11 عاما وورث 3 أرامل، هل هو ينجح أم ينجح أحمد شلبي الذي يربونه كالثور يربونه خلال 10 سنوات ولا 20 سنة ويدفعون له الأموال وهو لا يستطيع أن يأتي بصوت واحد في الانتخابات؟ ومقتدى صدر يكون عنده 32 مقعدا في البرلمان. من الذي يمتلك الشعبية؟ من الذي يمتلك الجذور؟ من الذي يمتلك التغيير؟ فيجب أن يعترفوا هم بهذا. يجب أن هم يتراجعوا عن داروينيتهم الاجتماعية التي آمنوا بها وقاتلوا الناس عليها. هل يعقل 35 دولة أفريقية كلها خططت أراضيها ولم يشارك في تخطيطها أفريقي واحد؟ هل يعقل أنه بناء وتكوين 35 دولة وليس في أفريقيا شخص واحد يشترك في رسم الحدود؟ لا يعقل. يعني إن كانوا يؤمنون بهذه الديمقراطية المزيفة التي هم، نعم ديمقراطية مهمة في بلادهم، لأن هي حركة اجتماعية تغييرية طالت 300 عام واستمرت حتى نشأت عندهم أو أنشأت عندهم الحركة الاجتماعية هذا النظام. لكن هم لا يسمحون بوصول هذه الديمقراطية ولو جزء منها إلى بلادنا.